من الحاجات برضو المميزة جدا في ألوان المية هي الأسلوب في ضربة الفرشة نفسها. يعني لما تحرك الفرشة بشكل متقطع هتديك أسلوب للفرع الشجرة معين. لما تخفف ايديك او لما تزود المية قوي هتديك سيولة جامدة في ألوان المية. وتديك لما تقلل المية تديك أسلوب يعني ألوان خفيفة قوي. يعني تلاحظوا مثلا ان انا لما حبيت اخفف اللون، بس مجرد ان انا زودته ميه، انا ما حطيتش عليه لون ابيض ولا حاجه، لا انا زودته ميه فبدأ اللون ياخد شفافية الورقة اللي وراه. هنشوف دلوقتي. نبدأ نرسم في الفروع. ضربات الفرشة في الفروع بتبقى مختلفة جدا. يعني بص دلوقتي هي الورقة، انا ما تقلتش اللون وما خففتهوش، انا كل اللي فيها ان انا زودت مية بس، فبدأ اللون ياخد شفافية اللون الابيض، كأن دي تبقى ورقة ولكنها ورقة مختلفة شوية عن الورق اللي قبل كده. هتلاقوا مثلا ضربات الفرشة في الفرع. دلوقتي هنشوف مع بعض ضربات الفرشة في الفرع بتاخد يعني حركات كده، ان بسيب الفرشة وارجع امسكها، اسيب الفرشة وارجع امسكها، بحيث ان هي تدي التجعيدات الطبيعية جدا، كأنها فرع فعلا في تنايات معينة في فرع شجرة، مش مجرد عمود او خط او فرع املس. لا، الحركات دي هي تقريبا من اسرار الرسم بالالوان الميه، ان انا عايز ارسم حاجه تبقى سريعه جدا بس في نفس الوقت تدي تعبير رائع جدا زي ما حضراتكم بتشوفوا كده. دي برضو ورق شجرة تاني، ورق العنب. ورقة العنب هي ورقة خماسية، يعني ليها 5 جوانب. آه، هتاخد وقت على ما تتدرب عليها، تاخدي وقت على ما تتدربي عليها. ان انا عايز ارسم ورقة خماسية في نفس الوقت، ما تبقاش كأني يعني برسمها بشفها او بنقلها